الله الرحمن الرحيم بذكرى رحيل والدي العزيز وباسمي وباسم عائلة الشهيد المغدور به الحاج حسن الستري نشكر الأهالي المتضامنين ونأكد لهم وللشعب البحريني أجمعين بأننا واقفون على العهد وأننا سائرون على درب ذات الشوكتين دربنا مع أبناء شعبنا المضحين ولن نتنازل عن القصاص لوالدنا الغالي مهما كانت التضحيات ومن نصر إلا من عند الله المقتدر الجبار.